Donc on va corriger le devoir. Donc la difficulté في لقيتوها. في هذاك لا كيستيون 2 واخا VLSM باين باين دونك VLSM عندنا سلاش 16 ياك 181 94 00 سلاش 16 وعندنا هنا لي اوت دونك لي زادريس شوفوا واش معايا هما هذوك هادشي اللي خرج لكم باش غنبارطاجي معكم هاد ليكرون. دونك لو بروميير ريزو واش شحال 181 94 00 سلاش 24 ياك هذا وباش غادي نبداو لو دوزيام غادي يكون 1 0 غندخلوا للدوزيام اوكتي سلاش 25 سي سا. لو تروازيام غادي يكون 1 128 سلاش 26 لو كاتريام 1 192 سلاش 27 le cinquième, donc délégation Grand Casa, 1, 181 94 1 224 slash 28, c'est ça? Oui. الآخر اللي تابعوا غادي يكون 240 slash 28 والآخر غادي ندخلوا للدوزيام اوكتي ثاني غادي تعطينا 181 94 2 0 slash 28, c'est ça? Oui. donc بالنسبة لي 1 كلهم غادي يكون فيهم سلاش 30 فيهم جوج ديال لي زادريس دونك 1 2 16 2 20 2 24 2 28 غنمشيو ب4 ب4 سي بون. Oui, c'est bon. Donc la première question, donc reproduire le tableau suivant نعمروه donc تعمر هذا le tableau. La question de votre collègue كانت قبيله ديال النزار شنو هي ديليغاسيون هاد الروتور ديليغاسيون كيفاش غادي نعمرو ياك نزار وي لا كيسيون ديالك كانت على الديليغاسيون سي سا شنو هي لا كيسيون عاودها باش يسمعوك ديال الديليغاسيون ديالي ما فهمتش صافي كانت الاخر عاد الراه هي اللي كاينه في بعض الديال ما تنسمع والو سي واخا نعاود لكم لا كيسيون اللي طرح هنايا بعدا دونك كانت كيسيون على لا كيسيون نيميرو 2 على طابل دوت وكاينه اون اوتر كيسيون على هاد القضيه ديال السياج دونك قال لك مسيو s'il vous plaît شنو هي ديليغاسيون بالنسبه للطابلو 1 لا كيسيون ماشي نزار ديال شيماء باردون دونك مسيو s'il vous plaît في داك الطابلو 2 شنو هي ديليغاسيون بالنسبه للطابلو 1 دونك شنو هي لا كيسيون نبع اللي مخدم الميكرو يديزاكتيفي الله يرضي عليك نسمعوا حتى شي حاجه صلاح الدين الطواف ديزاكتيفي الميكرو هكا باردون دونك لا كيسيون بالنسبه للديليغاسيون كيفاش comment je vais lui attribuer donc délégation هو هذا الروتور ديليغاسيون كيف تشوفوا il est relié لاش لدي روتور دونك لي ليزون ديالتو هما هادو دونك اوتوماتيكمون غادي نستنتجوا شنو هما لي زادريس اللي غادي نعطيوهم مناش مثلا اس 00 غادي نمشيو نشوفوها اس 00 il est relié لاش من روتور ديليغاسيون اوريون 1
دونك غادي نمشيو لا ديليغاسيون اورينتال 1 ها هي S0 S20 اش من ريزو كاينه في 181 94 جوج 0 دونك غادي نعطيو لهذا جوج مثلا والاخر غادي نعطيو جوج واحد. دونك مفهومه هاد القضيه كيفاش؟ دونك لا كيسيون كانت او نيفو ديال هنايا كيفاش منين نجيب هاد لي زادريس هادو كيفاش نستنتجهم. غتستنتجهم بيان سور من الشيما شاك ليزون غتشوفها معاياش مرتبطه. بيان سور هاد لي ليزون خصهم يكونوا في لو ميم ريزو. لا ليزون S20 عرفنا شنو هي الريزو ديالها دونك اوتوماتيكمون هاد S00 اللي كاينه هنايا راه حتى هي لادريس ديالها خصها تكون تنتمي لهاد الريزو باش تنتمي S20 ولا ميم شوز بالنسبه لهادي وبالنسبه لهادي وبالنسبه لهادي. دونك هادي لا بروميير كيسيون. Donc après l'attribution des adresses IP, j'ai la partie 2. Donc la configuration des routeurs, donc je crois كل شيء ما عندوش مشكل فيها. Donc le host name, l'enable secret, l'invty, password, login, créer la bannière, configurer les 4 hôtes, routeurs, siège, délégation et délégation horizontale 1, les tables sur Ado, les tables d'hôtes suivant le schéma de la topologie. شنو هما les tables d'hôtes؟ شكون اللي مشى قلب عليها بعدا؟ شكون عنده شي فكره على هادشي؟ les tables d'hôtes. نتسناو لي ريبونس ديالكم. وي دونك شكون اللي فكرنا في مثلا في الدي ان اس؟ شنو الخدمه ديال الدي ان اس؟ تدير ترانسفير أستاذ من نون دومين لادريس اي بي. ماشي ترانسلاسيون هي تراديكسيون من لادريس. واخا الدي ان اس هذا كيفاش ممكن نديرو؟ كيفاش ممكن يكون عندي ان ريزوليوشن لادريس اي بي نون دومين؟ واش ممكن نديرها لوكالمون؟ سا فادير ما نحتاجش لا سيرفر لا والو. صدق خصنا ضروري سيرفر تاع الدي ان اس ولكن بلا سيرفر دي ان اس شنو واحد الفيشي اللي عندك في البيسي تيلعب الدور ديال الهوست ديال باردون جاوبنا هي هذيك ديال الدور ديال الدي ان اس. واحد الفيشي ممكن دير فيه هاد لا ريزوليوشن اللي تستعمل نيت حتى في لا سيكوريتي اللي بتحبس على مثلا شي بيسي ما اكسيديش لشي سيت ويب مشي تموديفي. باردون سميتو host.com. لا سي الفيشي ماشي بون كونف هذاك في سميتو الفيشي هوست هو بوان تي اكس تي بلوك نوت تحلو بلوك نوت ياك. استاذ دونك سي الفيشي هوست. دونك هذاك الفيشي هوست تدير فيه لا ريزوليوشن. دونك قلنا تستعمل اصلا في مثلا بيت سيكوريزي البيسي ديالك بلا بارفو بلا حتى شي حاجه tu peux utiliser هنايا تعطي اون ادريس ديال شي سيت ويب فاش يتكونيكت عليه الشخص ما يمكنش يتكونيكت عليه حيت بدلتي ليه لا ريزوليوشن ديالته. دونك لا ميم شوز الا بينا نديروها في الروتور. دونك هاد القضيه شنو بدا الدور ديال هاد القضيه هادي؟ نعطيتكم دو زيكزامبل الفيشي هوست و الدي ان اس. دونك الدي ان اس اش نديرو فيه اش نكونفيغورو فيه؟ نكونفيغوري فيها أستاذ لي نون دومين مع لي زادريس اي بي. مزيانه هي هادي فهمناها ولكن علاش السيرفر ما تيكونش تعرف السميه نتاع السيرفر تيكون تعرف غير بلا ادريس اي بي. حنا فاش تنكونوا حنا ما صعيب عندنا نحفظوا لي زادريس اي بي داكشي علاش نحفظوا السميه تيجينا ساهلين. داكشي فاش تنكتبوا مثلا السميه نتاع مثلا جوجل
هو تيجي لا Mhm. ترانزاكسيون من لادريس اي بي للسيرفر ديالو. مزيان. دونك سي وي شكون اخر؟ عطينا شي اكسبليكاسيون اخرى. Bon. Donc, égal, votre collègue, c'est pour avoir une facilité d'accéder maintenant les noms de domaine. À moins qu'il tire le réseau local. Maintenant, il faut mettre pinguer là un PC pour l'adresse IP, pinguer le nom d'autres dialogues. Mais pour cela, il faut avoir un serveur DNS ou là un fichier host. Donc, c'est la même chose pour les routeurs. Donc, les routeurs, lorsqu'on pinguer les maintenant entre un routeur et un routeur, pinguer l'adresse IP dialogue, on a un nom. Donc, je dois créer avec la résolution. On a des smiat. Après, je peux réaliser la façon. Donc, comment on fait ça? Donc, comment on réalise ça? Donc, on a comme l'exemple. Tu veux les comme? أستاذ الكونفيغوراسيون ديال لي طابل دوت. Voilà. Donc, configuration des tables d'autres. Donc, on a un exemple. On dit un routeur, mais un autre routeur. Donc, les deux routeurs, ils sont reliés entre eux. Bien sûr, le routeur, l'adresse IP ديالته au niveau de l'Ethernet, ça veut dire l'interface, il y a 270.16.01. 270.16.01. ديال السيريال هي 270.17.01. هنايا le routeur numéro 2 donc 192.18.01 في l'Ethernet و 172.17.02 فين في السيريال. Donc كيفاش غادي نكونفيغوري هادو؟ tout simplement c'est en utilisant l'élément. Donc اول حاجه غادي نستيو اشنو هو لو نون ديال الروتور. دونك روتور نيميرو 1 غادي نسميوه مثلا جي ا دي والاخر بي اش ام. سي بون. دونك جي ا دي قلنا لادريس ايثرنت ديالته هي 16.01، لادريس اي بي دانترفاس سيريال ديالته هي 17.01 و بي اش ام 18.01 في الايثرنت و السيريال ديالته هي 17.02. دونك لا كوموند كي بيرمي دو رياليزي هاد لا تابل دوت هي هادي. دونك تنديرها في المود كونفيغوراسيون جلوبال. دونك اي بي هوست وتنعطي السميه ديال باش نعيط سميتو الروتور. مثلا هاد الروتور جي قلنا اون فوا لي مونسيوني لا لتر جي، كنعيطوا ليه بالجي. دونك في البينغ وكلشي غادي نعاود نعيط ليه بالجي. دونك اش نقول ليه؟ عطيه لادريس اي بي ايثرنت ديالو 172.16.01 وهنايا تنعطيه لادريس ديال الانترفاس ديالته هادي. يعني تولي معروف من جهه الوان وتولي معروف من جهه اش؟ من جهه اللان، من جهه الايثرنت. كيفاش تنعطي هاد لي دوز ادريس؟ فهمتوا؟ دونك سي لا ريزوليسيون دو نون دي ان اس. تنعطي لو نون دومين مثلا et les adresses IP اللي عنده. Donc ici, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai activé à présent BHM de manière à ce qu'il accède à GAD. Donc فين داخلين حنايا؟ داخلين الروتور الثاني. وي تنكونفيغوري في هادشي، تنقول ليه شوف الا بغيت نمشي لهاد الروتور اللي عنده لادريس 172.16.01 ولا لادريس 172.17.01 tu peux y accéder ou là tu peux le pinguer avec le nom G. C'est bon شباب؟ باينه هادي؟ Ici, avec شنو هو لا ديفيرون بين لي دوز ادريس؟ هادي لادريس لوكال. حيت ان روتور تيكون كونيكتي للان. انت نرجعوا للشيما. هذا الروتور il est connecté لان لهاد البلاصه لان. فهم؟ شوف اسكو peut écrire ça. Donc la partie LAN ou la partie هادي كلها c'est la partie faut dire C1. Donc الروتور على هاد القبل ان روتور il a deux adresses، وحده هنايا LAN وحده في الوان. داكشي علاش اون يوتيليز لي دوز ادريس. حين دابا هاد الروتور هذا باش يكومونيكي معاه il peut lui pinguer بهذاك لادريس اي بي اللي كاينه هنايا، والناس اللي كاينين هنايا بيبينغي ولا يدخلوا الروتور غادي يدخلوا ليه بلادريس ايثرنت. سي بون؟ مسيو دابا باردون؟ الروتور دو يبينغي عليه بلو نون ديالو حتى البيسي يبينغي عليه باللو نون ديالو.
normalement. Donc le nom هو G. C'est bon. Donc le ping ديك الساعة فاش تبي دير le test. On est le test. C'est pas mentionné ici, mais vous pouvez le faire au niveau d'elle. Voilà. Donc, quand on envoie le ping, on envoie de la méthode. Ping, smear. Tu bien les combien? C'est bon, ben هاد القضية ديال الطابل اوت. وي باين أستاذ. السمية ديالها اللي هي شوية بيزار. طابل دوت ما حيت ما عمركم سمعتوا بها mais c'est la résolution en utilisant un fichier host local tout simplement. Donc si vous voulez communiquer مع un routeur en utilisant le nom ديال. C'est bon شباب. Donc هذه la question اللي جديدة. هذه bien sûr في les examens de fin de formation تقريبا كاع هادو اللي نهار بزينه تقريبا ما عمرها تحطات بحال هاد لا كيسيون مي اون سي جامي هي مزيانه تعرفوها. دونك هاد لو فيشير غادي نبارطاجيه معكم حاولوا تخدموه نيت في الدار هاد ليكزامبل واخا وديروا نيت دي تيست وشوفوا داكشي كومون سا مارش. عفاك واش بارطاجي معنا داك الكوريكسيون ديال سميتو ديال هاد اللي دوزنا ليكزامان واخا ناخذ لا كوريكسيون غير سميتو راه قدامك ديال شي ستاجير وغادي نصيفط عليكم نفيريفيها نبارطاجيها معاك. دونك تاب معايا. Quatrième question, c'est la configuration ديال l'OSPF. Configuration ديال l'OSPF. Donc الروتاج هادو من بين المشاكل اللي تيوقعوا لي ستاجير وتنعاودها هو فاش يبدا كونفيغوري في الروتاج تيمشي كونفيغوري في روتور واحد. لا راه الروتاج الا بغيتي يخدم راه خصك تكونفيغوري في لي روتور كاملين ماشي الا كونفيغوريتيه في واحد الاخرين غادي يتعلموا اوتوماتيكمون. لا هادي دون بار. دونك في لا كونفيغوراسيون ديال لو اس بي اف دونك انا لو اس بي اف عادي دونك غادي نكونفيغوري في لي روتور كاملين. دونك لا كوموند بور اكتيفي البروتوكول او اس بي اف. دونك اول حاجه نديرو اون بيتيت ريفيزيون على هذا البروتوكول او اس بي اف سي كوا. دونك غنافيشي لكم بعدا هادشي تندير لا ديفينيسيون ديالته. يلا شباب يا شباب c'est quoi le protocole OSPF? Oui. واش تسمعوني ولا ما تسمعونيش؟ عاطيني نمشي. ما أستاذ هو هذا. دونك شنو protocole OSPF c'est quel protocole اش نمتي باش نايا لا ديستانس ادمينستراتيف ديالو كومون il travaille كومون غادي نتقلبوا في الوراق. Bon, on va pas attendre. Donc l'OSPF, c'est quoi? Donc O, Open Shortest Path First. C'est un protocole de quel type? Donc c'est un protocole à état de... Pardon. Donc c'est un protocole état de lien, ياك؟ نعم. وعطا يدور في الوراق تمايا. دونك ايتا دو لين بروتوكول ايتا دو لين شنو هي لا ديستانس ادمينستراتيف ديالو؟ مسيو لا ديستونس ديالو هي 110. دونك قلنا لو اس بي اف سي كوا سي ان بروتوكول اللي هو سميتو اوبن شورت بارت فيرست سي ان بروتوكول ايتا دو لين ياك؟ شنو هو شنو هي لا ديستانس ادمينستراتيف ديالو؟ 110. بيان 110 زيد
دونك شنو هو ايتا دو لين كاسكو ça veut dire état de lien دونك علاش يعتمد pour trouver le meilleur chemin لا تيبقى تصيفط وصيفط هذا الميساج كل 30 سكون شاخر الميتريك ديال لوكو استاذ. دونك لا ميتريك ديالو تعتمد على لو كو. لوكو شنو هو لو كو كيفاش يحسبوه؟ لا بوند باسون ديال ريفيرونس على لا بوند باسون ديال لانترفاس. لا بوند باسون دو ريفيرونس هي شحال 10 اوس شحال باغ ديفو شحال تيكون فيها 10 أس 8. Très bien. Donc, pour la bonne façon de référence, كنا خصني نبدل إلا كان عندي des liaisons فايتين fast Ethernet. Donc, إلا كان عندي جيجا إيثرنت غنبقى ديك de référence faire des défauts au niveau ديال الريزو ديالي. Donc, les calculs ديالو ما غاديش يبقاو صحاح. ياك؟ صدر رجع ثاني داك المشكل ديال الصوت. ديال الصوت مكونيكتي زعما بالكات جي كما عندك انت دابا هو هذاك استاذ. سي بون سي بون مزيان. دونك كي قلنا هذا هو لو اس بي اف. دونك بور لاكتيفي دونك تيستعمل كي قلنا شباب المهم يصبروا معنا وصافي هادشي اللي كاين. لو اس بي اف لو اس بي اف دونك قلنا لي زاريا لي اريا. دونك بيان سور كي قلنا حنايا بطريقه في البراتيك ديريكتومون نتوما تخدموا باريا زيرو في لي نيتورك، ولكن شنو هما هاد لي زاريا لي زون شنو الهدف منهم؟ دونك تو سامبلومون لوبجيكتيف ديالهم سي كو سيسكو قالت لك فوالا سي تو فو ترافاي افيك لو اس بي اف il faut faire des délimitations en utilisant les zones. انا كبدير واحد الحدود مي تستعمل فيها لي زون. هاد لي زون قال لك امتى تنديرهم امتى تنكري اون نوفيل زون فاش نديباسي العدد ديال لي روتور 50. دونك اون فوا تو اريف على ليميت ديال 50 روتور تلقى راسك بغيتي تزيد دوطخ روتور تحاول دير اون اوتر زون. اشنو هو كوسكو دير اون اوتر زون؟ ça veut dire chaque zone il est limité. ça veut dire donc les mises à jour اللي تيتصيفطوا ما بين لي روتور تيكونوا هي فوسط هذيك لا زون ماشي يدوزوا لا زون الاخرى. سي بون. دونك هذا هو الهدف منها سي بور ليميتي هذوك لي ميز ا جور اونتر لي روتور باش مي سورشارجيوش لو ريزو. دونك بحال قلتي فاش هضرنا على سميتو لي فيلان لا ديرنيير فوا كنا هضرنا على الاستعمال ديال الروتاج انتر فيلان باش نقسموا لي دومين دو ديفوزيون باش نسولاجيو لو ريزو. هنايا سي لا ميم شوز نخدموا بلي زون. دونك قبل من لي زون لا كونفيغوراسيون ديال الروتور بيان سور لا كوموند سي روتر او اس بي اف بحال ريب بحال لو يي ار بي. هنا لو اس بي اف و لو يي ار بي تنزيدو سكون ابل بروسيس اي دي. ياك؟ دونك بروسيس اي دي هنا عطي الرقم اللي بغيتي روتور كتب فيه الرقم اللي بغيتي الاخر سميتو ما تيأثرش كاريمون ما تيأثرش. هذا الرقم هذا بالضبط ديال اللي بغيتي غير هو هذا خصك دير ان شيفر اللي يكون سينيفيكاتيف. علاش؟ هذا تو سامبلومون فاش تكون مثلا اون اورغانيزاسيون فيها بليزيور ادمينستراتور كل واحد مكلف بواحد العدد ديال لي روتور. دونك فاش ندخلو تندخل مثلا لي بارامتر ديال واحد الروتور ولا لا طابل دو روتاج. دونك فاش نلقى كوم كوا ولا تندير ديك الشو بروتوكولز فاش نلقى لو نو لو نيميرو ديال بروسيس اي دي مثلا 1 تنعرف راه ديال مثلا لادمينستراتور اكس. باش نلقى مثلا بروسيس اي دي رقم 2 تنعرف راه ديالي انايا هذوك لي روتور. دونك سي تو سامبلومون بور فاسيليتي لادمينستراسيون لا جيستيون ديال لي روتور. دونك اني اكتيفيت البروتوكول او اس بي اف جونتر. دونك une fois activé routeur OSPF automatiquement اش دار عندي تنولي داخل لاش مود دو كونفيغوراسيون افونسي اللي هو config router. سي بون. دونك انا عندي بزاف ديال الحوايج ممكن ندخلهم هنايا بزاف ديال لي كوموند. بين لي كوموند اللي ممكن ندخل هنا كاينه لا كوموند نيتورك. ياك؟
دونك نيتورك كاينه طريقه بسيطه وزوينه باش يمكن تدخل هاد لي نيتورك. شنو هما لي ريزو تندخل هنايا تو سامبلوم اللي مكونيكتي معاهم. بتعبير اخر ديريكتومون كونيكتي. فوالا ديريكتومون كونيكتي. دونك عندك تمشي دير لي ريزو ديستون. لي ريزو ديستون تنخدموها فاش في لو كا ديال الغوتاج ستاتيك. عقلتوا عليها في الغوتاج ستاتيك هو فاش نديرو لي ريزو ديستون. في غوتاج ديناميك ديما تندير غير لي ريزو ديريكتومون كونيكتي. دونك شنو هي احسن طريقه باش نزاد لي ريزو ديريكتومون كونيكتي في البراتيك؟ اش نديرو؟ كنديرو شو اي بي شو اي بي شو اي بي روت ياك تكونوا كتبوا فيهم ديريكت كتبوا فيهم. دونك لو كود هو سي directement connecté avec le code directement donc C. دونك كلشي عارف هاد القضيه ولا بغيتو ندير اون ديمونستراسيون عليها؟ شباب واش باين هاد الشيء ولا باينو لي زوطر؟ باين نفس الشيء. دونك تدير شو اي بي روت وتبدا تهز من هذيك لاطاب دو غوتاج تهز لي ريزو ديريكتومون كونيكتي وتتهنا. دونك اسهل طريقه سورتو الا كان شي روتور بحال داك الروتور سياج اللي فيه بزاف ديال لي ليزون. دونك باش ما تغلطش تدير هذيك القضيه. دونك si vous voulez une démonstration rapidement نديروها. دونك باكيت تراسر تيبان لكم pardon. دونك اول حاجه غادي نكونفيغورو في باكيت تراسر. نزيدو بعدا نزيدو هاد كتبان نكبروها شي شويه. دونك عندي هاد الروتور مثلا في لا كونفيغوراسيون جلوبال وتبع معنا قطيبه اللي قال لك بغا اون ديمونستراسيون. تيبان لكم الانترفاس ديال الروتور ياك؟ سي بون. دونك غنكونفيغوريو باش نخدمو رابيدمون. انا ما غاديش ندير لا توبولوجي كامله انسي دو سويت. تو سامبلومون سكو جو في فير غادي نكريي سكون ابل لي انترفاس لوب باك. دونك انترفاس لوب باك. شنو هما دي انترفاس لوب باك؟ يلا شكون اللي عاقل عليهم؟ ونخدم بلي زادريس مثلا 1 1 5 5 5 5 5 5 0. دونك هادو ما نحتاجو ندير لهم لا نو شات داون ولا والو. شنو هما لي انترفاس لوب باك بعدا؟ على راسك سا بوكلاج زانترفاس لوب باك هما دوك لي زانترفاس اللي تنخدموا بهم بحال قلت فيرتوال زادريس فيرتوال. Donc c'est des interfaces virtuelles de bouclage, très bien. Zid. تيكونوا اكتيف باغ ديفو. تيكونوا اكتيف فوالا ما نحتاجش ندير لهم نو شات داون. دونك تيكونوا دونك ما نحتاجش لا حيت هما سي فيرتوال. دونك هادو تنستعملهم سواء بوغ لو تيست ولا مثلا فاش نكون تنكونفيغوري دي روتور في شي سوسيتي. مثلا عرفت انا من هنا مثلا واحد الشهر بنزيد واحد الريزو جديد مثلا بنبرونشيه خصي مازال ما كملوش لانستالاسيون ديالو. دونك اش ندير تنديكلاري في الروتور في اون انترفاس لوب باك اون اتوندون كو يتقاد. اون فوا تيتقاد راه تنحولها من انترفاس لوب باك تنحولها لانترفاس فيزيك.
دونك ماشي هي تنحولها مي تو سامبلومون تنديزاكتيفيها هي تنحيدها وتنعطي لادريس اي بي لانترفاس فيزيك فين غادي نبرونشي لو كابل تو سامبلومون. دونك هنايا اي بي ادريس درنا 192.168.1.1 مثلا الاخر نديرو فيه 10 10 1 2 5 5 2 5 5 2 5 5 0 ainsi de suite. Donc automatiquement اش غادي ندير قلنا غادي ندير شو اي بي روت. دونك فاش ندير شو اي بي روت اوتوماتيكمون اش يطلع عندي هنايا لي ريزو ديريكتومون كونيكتيهم. دونك هنا تتسهل عليا القضيه انني غادي نهز هادو من هنايا ديريكتومون. دونك كوبي وهنا بيان سور conf t router OSPF واحد نيتورك. دونك غادي نولي تندير كولي. دونك الماسك ديالو راه قدامك فوالا. وما ننساش اريا بيان سور زيرو. دونك توجور اريا زيرو. دونك دونك اسمحوا لي واحد سي بون. دونك قلنا ديما تنستعملوا اريا زيرو في الحاله ديالنا ديما تخدمي باريا زيرو. دونك اون فا با يوتيليزي لي زون مولتيبل سميتو في الاو اس بي اف. دونك اشنو هما لي زوت كوموند اللي ممكن تطبقي هنا في هاد لا كونفيغوراسيون في نيتورك كنديرو 255.255.255.0 اللي كنقلبوه نديرو 000 ماسك جينيريك. غير واحد القضيه انت شوف معايا شو راني كونفيغ. انت شوف معايا واخا انا دخلته بهذيك الطريقه واش دار ليه هو فاش دخلو شفتوه. وهادي ما كنتش قلتها لكم في لو كور باش تعلم تخدم بالماسك جينيريك. مي هو الروتور اوتوماتيكمون لا او اس راه تيمشي تيقلبوا الماسك جينيريك. يعني واخا نديرو ليه استاذ ما درتو هو تيقلب اوتوماتيكمون. هي لا بروف هي. سي بون. دونك لا بروف الا درتي شو راني تتبان لكم هنا. مي بون نتوما عقلوا عليها بماسك جينيريك حيت مثلا في ليكزامان التيوريك الا كتبتيها عليه هكاك راه ما يقبلها هذيك مثلا لا كوريكسيون ولا شي حاجه قلتي ضرب عليها. دونك ليسونسيال لا او اس راه تيقلبها. ياك متبين معايا الاخرين ياك ما زربت في هذه القضيه. لا استاذ تبي باين. دونك روتور او اس بي اف. شنو هما لي زوت كوموند اللي تنكتبوا هنايا في بلاصه نيتورك؟ دونك هما لي كوموند كاين اريا كاينه بون نيتورك باردون هي الاولى. كندير باسيف انترفاس. شنو هو الغرض من باسيف؟ سي مثلا الا بغينا نستافيو لوكو وي الا بغيت نفيكسي تنبدلو بهادي اوتو كوست. دونك سيروا معايا بوحده. دونك شفنا نيتورك ياك ديستانس. الا بغيت نبدل لا ديستانس ادمينستراتيف ديال لو اس بي اف من باغ ديفو نبدلها لشي وحده اخرى. مثلا هو فيه 110 نبدلها لشي اون اوتر ديستانس. دونك ملي تنبدلها من هنا تندير لا كوموند ديستانس. دونك تو سامبلومون افيك لا كوموند ديستانس et j'écris la distance bien sûr من 1 حتى ل 255. دونك شنو هو الغرض من هذا ديستانس ادمينستراتيف؟ سي كوا لوبجيكتيف ديالها؟
دونك حاولوا تزربوا معايا الله يرضي عليكم حيت لا كونيكسيون 4 جي راه قربت تقاد عليا ابخي راه ماش نبقاو تسمعوني مزيان. أستاذ ماشي بها باش كنحدو لو شومان. دونك فاش حاله تنوقفوا عليها تنحتاجوها. دونك tout simplement la distance administrative حيت كاين parfois le même routeur pardon donc le même routeur يمكن لي activer deux protocoles de routage. Donc c'est possible. Donc في نفس الروتور ممكن activer deux protocoles de routage. ولكن إن هو le protocole de routage qui est pris en charge واللي تيحط les données ديالو في la table de routage هو le protocole اللي عنده la distance administrative اش واش لا بلو élevée ولا الصغيره صغيرة ها واحد هي واحد الصغيره دونك لا تياخذ الصغيره la plus prioritaire هي la plus petite distance administrative. C'est bon, هي la plus prioritaire. Donc في هذه الحاله لا او اس il va choisir comme protocole de routage اللي غادي يجيري في هذيك la liaison هو celui qui a la plus petite distance administrative. Donc il بغيت نفورسي انا مثلا لو اس بي حط انا لو اس بي في لو جي ار بي. لو جي ار بي مثلا كي تعرفوا la distance administrative ديالو هي 90 ياك. دونك انا ماكتيفي مثلا في هذاك الروتور ما اكتيفي لو جي ار بي ولو اس بي اف ولكن بيت لو اس بي اف هو اللي يخدم في هذيك الانترفاس يخدم بهذيك هو اللي يحط في لا طاب دو روتاج. دونك pour cela je dois forcer. Donc comment je force القضيه c'est que je vais changer la distance administrative ديالو. Donc tout simplement la commande هي distance تنكتب la distance administrative. Donc les commandes الاخرين اللي كاينين شنو هما كاين هاد passive interface. شنو الغرض منها دونك تو سامبلومون انه في الجهه اللي فيها كونفيغوري لي زانترفاس باسيف. فوالا علاش لي زانترفاس باسيف شنو هي باسيف ça veut dire on n'envoie pas les mises à jour ديال بروتوكول. مثلا هنا تشوفوا معايا الشيما لكم الشيما دونك هذا لو الروتور اللي عندي هنايا في لو كوتي ديال لان سا دير في الكوتي ايثرنت ما كاينش لاش نصيفط دوك لي ميزاجور سا سي ريان انه يتصيفطوا حيت الا تيتصيفطوا اون ملتي ديفيزيون دونك تيوصلوا للسويتش يبدا تيفرقهم على لي بي سي ما عندهم ما يديروا بهذاك لي ميزاجور اصلا. دونك سا فا سور شارجي لو ريزو او نيفو سيكوريتي. ممكن شي واحد هنايا يانستالي لوجيسيال باش يرد البي سي ديالو كوم روتور وبدا تيانترسبتي لك في هذوك لي ميزاجور حتى هو اللي تيعرف لا توبولوجي ويعرف لا طاب دو روتاج ديالك انسي دو سويت. دونك بور سيكوريزي سا مثلا هاد جيجا ايثرنت 00 جو في لا روندر باسيف passive en utilisant de la commande. Donc il faut faire très attention مع هاد لي كوموند باسيف عندك تمشي ديرها في شي ليزون اللي هي مكونيكتا مع نوتر روتور راه ماشي يبقاو يتصيفطوا بيناتهم. Donc l'autre commande, donc distance, default information. شنو هي الغرض منها؟ default information originate. امتى تنستعملوها؟ باش ردوا البروباغاسيون تاع الروتور بار ديفو. بروباغاسيون ديالاش؟ تاع الروتور بار ديفو. ولكن ديالاش؟ واللي كيصيفط له يولي مثلا معايا هو الرئيس مثلا. لا ماشي باش يولي هو الرئيس لا. default information originate هادي تدار في الحاله ديال مثلا كنا شفنا في الروتاج ستاتيك جو بو كريي سكون ابل لا روت باغ ديفو اللي هي ديك 00000 ياك. دونك هذيك لا روت ستاتيك جو فو في بلاصه ما نبدا حيت نورمالمون اني كريتها في هذا الروتور عندي واحد 5 ولا 6 لي روتور اخرين في لا سوسيتي في لونتربريز. دونك واش كل روتور غادي نمشي نبدا نكري في هاد لا روت؟ لا اش ندير تنكريها في ان سول روتور
وتنستعمل لو بروتوكول دو روتاج او اس بي اف هو اللي غادي بروباجيها كي قلتي لا بروباغاسيون ولكن ديال لي روت ستاتيك اوتوماتيكمون فهم دونك كيفاش مثلا بحالاش باش تفهموا هذه القضيه كنزيدو ان نوتر روتور رابيدمون on va configurer هاد لي لا بلاتي رابيدمون نشوفوا شي واحد شكون اللي قاد لا توبولوجي مزيان خدامه دونك نزار هذيك داك ليكزامان باش قادتي باش من فيرسيون قادتي هذاك الامتحان لاش من فيرسيون باش من فيرسيون ديال الباك دونك on va activer هنا البروتوكول او اس بي اف ديجا il est activé ياك دونك 11 ياك صافي دونك انا شوف معايا دونك on va créer une route IP route ياك مثلا une route par défaut 0000 مثلا نخرجها مثلا نخرجها من جيجا ايثرنت 00 donc interface de sortie giga ethernet 00 entrée شي بس ما كاين دونك حنا غنديرو ليها هكا ماشي مشكل دونك لا روت باغ ديفوا حنا كرينا اش قلنا ليه اي باكيجا ما لقيتيش لا كوريسبوندونس ديالو صيفطو مثلا فهاد لا روت هادي مثلا بحال قلتي هنايا هي انترنت فهاد البلاصه هي غوليه في جيجا ايثرنت 00 دونك هاد لا روت باغ ديفو بيتا توصل كاع لي روتور كاملين توصلوهم en utilisant bien sûr le protocole OSP. Donc, qu'est-ce que c'est dire? C'est le routeur l'akhor. Bien sûr, t'avoir si qu'on fait activer protocole OSPF network مثلا 11.0.0.0.255.0.0.0 area 0 network donc هادشي اللي كاين بليتو ماشي فيش هو 11 درنا على خطأ سنديكلايو تا 12 دونك 12 وهنايا كاين 12 هو اللي كاين بوحدو دونك هذا غادي نجيو هنا باش ما يجيناش شي خطأ دونك غنديرو الشو نورمالمون خصو يصيفط ليه الشو اي بي خصو يصيفط ليه ديك الخطرات الاخرى شو اي بي روت دونك عندنا لا روت ستاتيك باقي ما تصيفطوش ما بيناتهم فوالا هو بدات يتصيفطوا بيناتهم دونك نورمالمون دابا الا درنا شو اي بي روت دونك هو صيفط ليه الريزو 11 وهذا الا دخلنا عليه بيان سور بدات يتصيفطوا بيناتهم دونك متبعين معايا الشباب ياك دابا جوسكا بريزون درت هي لا كونفيغوراسيون ديال لو اس بي اف دابا شفنا لا كوموند ديفولت انفورميشن اوريجينيت قلنا شنو الغرض منها هو ان هذا الروتور اللي هو ار 0 هذا الروتور هذا يصيفط الروتور الاخر يصيفط ليه اش يصيفط ليه لا روت باغ ديفو très bien donc comment on fait ça donc لاحظ معايا tout simplement ندخلوا الكونف تي روتر او اس بي اف واحد
et on va utiliser default information originate entrée. Donc غنتسناو شويه. دابا الاخر نورمالمون الا دخلنا الاخر الا درنا show ip route خصو هاي. دونك وصلاتو لا روute par défaut. شكون اللي صيفط عليه l'OSPF avec une étoile. Donc il a le O, donc اللي تتعني ليها l'OSPF حدا étoile, ça veut dire c'est une route par défaut qui est envoyée en utilisant le protocole OSPF. Ou la commande qui fait ça, qui il y a la commande default information originate. C'est bon, Shabab. Donc, شنو les autres commandes qu'on peut réaliser avec le niveau. Donc تقريبا هادو هما لي كوموند اللي كاينين. هادشي الاخر distribute. Donc هذا بالنسبه ل la redistribution ديال les autres ديال les autres protocoles de routage. Donc نتوما ما عندكمش في هاد لا بارتي. وخصني نحدد ليه بيان سور روتر اي دي. شنو الغرض من الروتر اي دي؟ شنو الغرض من الروتر اي دي؟ دونك تا هو في لا كونفيغوراسيون اللي خصها تدار اوتوماتيكمون في لو اس بي اف و لو جي ار بي. سد نعطيوها باش ياخد اصغر روتر اي دي، اصغر باش تكون زعما اصغر روتر اي دي هي اللي تتحكم. وكاين شنو هذا الروتر اي دي؟ واحد لادريس تكون الروتر. ايه و سيت اون ادريس كيفاش دايره؟ كتكون مثلا واحد ولا جوج مشابه. وشنو الغرض منها؟ باش ناخذوا اصغر روتر اي دي هي اللي تكون تتحكم مثلا. زيد اش اخر؟ دونك دابا الا مشينا للروتور ودرنا ليه، شوف معايا درنا ليه show IP protocols. شوف الروتور اي دي اش مشى خدا ليا، اش مشى خدا 192 168 1 شفتوها؟ دونك show IP protocols مشى خدا ليا واحد لادريس الياتوارمون. دونك كيفاش تخاد هاد لادريس؟ دونك اما تيخصني نفيكسي عليه انا. الا فيكسيت عليه صافي افيك لا كوموند روتر اي اوتوماتيكمون هذيك اللي بتاتريبيو عليه. دونك دابا الحاله الثانيه هي انني ما درتش لا كوموند روتر اي دي. دونك هنا الروتور تيخصو ضروري اون ادريس ان روتر اي دي، انا ايدونتيفيون روتر. منين غادي يجيبو؟ دونك تيبدا اول حاجه تيقلب واش عنده اون انترفاس لوباك. دونك كيف شفتو قبيله اون كريي قبيله شو انترفاس لوباك مثلا. دونك هذا الروتر زيرو. دونك شو رانين. دونك خدمنا قبيله اون كريي دي انترفاس لوباك ياك. دونك تيمشي تيقلب واش كاينه شي انترفاس لوباك. ها هو لقى هو يمشي يهز ديال لادريس اي بي ديالها هو يديرها. هنا اللي تيهز لادريس اي بي لوباك مثلا لقى جوج. هنا الا هز الكبيره ولا الصغيره؟ والله الصغيره والكبيره راه شتو واش هز راه خدا 192 168 1 il va prendre la plus grande الا كانوا بزاف. الا كانت وحده راه بيان سور هي بوحده اللي غادي ياخذ. دونك تيبدا بلي زانترفاس لوباك. دابا الا ما لقاش لي زانترفاس لوباك اش غادي يدير؟ غادي يبقى بلا والو؟ لا il va مسيو غيدوز لانترفاس فيزيك. دونك هذوك لي زانترفاس فيزيك تيشوف حتى هو اين هي الكبيره فيهم باش يمكن يخدم. سي بون فما روتر اي دي كيفاش تخاد. دونك انا باش ما نخليهش يمشي ياخذ ليا دي زادريس الياتوارمون اش خصني ندير ليه؟
اش خصني ندير؟ خصني ندخل هنايا وندير ليه روتر روتر اي دي ديالو. فوالا روتر اي دي وندير ان روتر اي دي سي ان ايدونتيفيون كيفاش يتكتب على شكل اون ادريس اي بي في 4 على 32 بيت. وهذا الشيء راه شفناه واخا تنكون خدمت في لي بي في 6 مثلا نبي نخدم في لي بي في 6 هاد الروتر اي دي تنكتبوا على شكل اون ادريس اي بي في 4 حيت ما عندوش علاقه هو بلادريساج. سي بحال ان كود سي ان كود اللي تنعطيه الروتر باش يكون معروف عندي في سميتو. مثلا انا غادي ندير ليه 1 1 1 1 مثلا بهذا الشكل هذا. دونك اوتوماتيكمون فاش نشوف 1 1 1 اوتوماتيكمون دونك باش يمكن ياخذوا بعين الاعتبار اما الروديماري الروتر ولا تندير هاد لا كوموند هادي كلير اي بي او اس بي اس بروسيس باش يطلع عندي كوم كوا سي. دابا الا عاد درت شو اي بي بروتوكول تلقى باقيه 192.168 واحد الا بيتا تبدل تندير اما دي كلير او اس بي اف دونك كلير اي بي او اس بي اس بروسيس سينون جو دو ريديماري الروتر. سي بون شباب. دونك هذا بالنسبه لي كوموند ديال لا كونفيغوراسيون ديال لو اس بي اف. دونك تقريبا هادشي اللي كاين. روتر اي دي هضرنا عليه انسي دو سويت. دونك سي بون اني كونفيغوريت لو اس بي اف. اش خصني ندير من بعد؟ شنو هي لا كيسيون الاخرى اللي كاينه؟ une route statique par défaut. Donc داكشي اللي باينه هادي une route statique par défaut au routeur siège tous les paquets dont l'adresse de destination ne figure pas dans la table de routage. Quelle commande permet de redistribuer? Donc la route par défaut bien sûr كيف نديرها نكونفيغوريها في الكونفيغوراسيون globale avec la commande IP route 4 0 4 0. Ça veut dire n'importe quelle adresse ou bien sûr فين تتبلاصه في la table de routage. la route par défaut ديما تتبلاصه في الاخر ديال لا طابل دو روتاج وتيكون الرمز ديالها هو اس ايطوال. دونك هنايا اش نكتبوا؟ قلنا اما جو مونسيون لادريس اي بي دو بروشان سو ولا لانترفاس دو سورتي ولا نديرهم بجوج. سي بون ولا نديرهم بجوج. دونك جو بارطاج افيك فو بعدا الفيشي وورد. تيبان لكم فيشي وورد دابا ياك؟ مزيان. دونك قلنا في لادريس في الروتاج ستاتيك تندير اما لادريس اي بي دو بروشان سو يعني ديال الروتور الاخر. مثلا انا في هذا الروتور هذا الروتور اللي قبلته لادريس اي بي ديالو هي لادريس اي بي دو بروشان سو ولا لانترفاس دو سورتي تتكون لانترفاس ديال هذا الروتور اللي خدام فيه. وزائد ممكن نزيد ان اوتر بارامتر. الا درت اسباس ممكن نكتب مثلا الا كتبت 1 ولا 12 ولا شي حاجه جيكري سي كوا لا ديستانس ادمينستراتيف. دونك شنو هي لا ديستانس ادمينستراتيف ديال لي روت ستاتيك؟ وي باقي ما تيبان لنا والو. تيبان لنا غير هذيك الانترفاس دابا الروتور. تيبان غير صافي دابا سي بون مزيان. باين استاذ واصل. سي بون. دونك دابا كي قلنا لا روت ستاتيك ياك. دونك ليكريتور كيفاش تدار؟ دونك بيان سور هاد 12 هادي ما كايناش. دونك لا روت ستاتيك كون دو ريبريزونتي كي قلنا اي بي روت 4.0 في 4.0 في الماسك وفي لادريس ريزو دو ديستيناسيون. هنا تيبقى لي كي قلنا جو بو utiliser سوا لادريس اي بي دو بروشان سو ولا لادريس ولا باردون لانترفاس دو سورتي تنسميها فاست ايثرنت ولا جيجا ايثرنت على حسب الروتور اللي عندي. دونك ممكن نزيد حاجه اخرى قلنا في لا روت ستاتيك. اش نزيدو هنايا؟ on peut ajouter ce qu'on appelle la distance administrative. مثلا ندير 20 ولا 140. دونك انا اللي بغيت. دونك لا كيسيون ديالتي هي لا ديستانس ادمينستراتيف باغ ديفو ديال لي روت ستاتيك هي شحال؟ هي واحد. تري بيان. دونك هي واحد. دونك الاد دي ديال لي روت ستاتيك ايغال 1 والاد دي ديال لي
les réseaux ou les routes directement, les réseaux directement connectés. هو شحال؟ 0. 0. Très bien. Donc, هنايا je peux changer la distance administrative. Je peux la changer, la طلبوا عليا في l'exercice ولا في شي امتحان. Je peux la changer من هنا. Donc, afficher l'état et la configuration de l'ensemble des interfaces et de tous les enregistrer les résultats. Donc, هادشي اللي كاين. كاين شي question شباب؟